اتفضل. السلام عليكم. عليكم السلام، عامل ايه؟ ازيك يا دكتور؟ الحمد لله. امال فين وفاء؟ لا انا مش معايا وفاء. نغم مراتي. مراتك؟ ايوه. اهلا. اهلا بيك. ايه يا حبيبتي، في حاجه ولا ايه؟ لا مستغربه ليه كده؟ مفيش اي حاجه. طيب ايه؟ انا عاوز اكشف عليها بس اتاكد انها حامل ولا لا. طيب اتفضلي. اتفضلي. انتي افردي. طيب لا اصبري بس عليا كده. انا مش هرقد ولا هتكشفي عليا. ازاي؟ انا مش جايه اصلا عشان اكشف. بقول لك ايه، ما تفتحي معاكي مخك كده وخدي الفلوس دي. بس الفلوس دي بتاعت ايه؟ ما انا هقول لك اهو. انت هتاخدي الفلوس دي وتقولي ان انا حامل. ايه؟ ايوه. ليه مستغربه ليه كده؟ يعني انتي مش حامل؟ مش عايزاهم؟ لا عايزاهم طبعا. بس عاوزه اسال بس سؤال. انتي مش حامل؟ ايوه انا مش حامل، يعني اكيد مش هديكي فلوس واقول لك قولي ان انا حامل وانا حامل. طيب انتي ليه بتعملي كده؟ ما هو ايه، هو مراته في البيت وقال لي لو انت بقيتي حامل هيطرد مراته واقعد انا في البيت. فعشان كده ايه بقى، لازم تقولي له ان انا حامل ولازم انا ابقى حامل. وانتي يا عيني شكلك برضو ايه محتاجه الفلوس، فخديهم واعملي اللي بقولك عليه. خلاص اوكي ماشي. يعني موافقه؟ موافقه. اتفضلي. لا اصبري، خلينا نحبك الحكايه بقى. واحنا لو طلعنا على طول كده هيقول لي ايه ده، ما كشفوش ولا ايه؟ خلينا قاعدين شويه وبعدين نبقى نطلع. ايه رايك؟ والله ما فرقتش كتير. عايزه اكشف عليكي برضو احتياطي عادي. ماشي، احنا نقعد شويه ونطلع. انا غلطت برضه. انا ليه جبت مراتي هنا؟ ليه اللي خلاني جبتها هنا؟ اجيبها عند اخت مراتي القديمه؟ ايه اللي انا الرسم والعنطزه بتاعتي دي؟ ما كنت رحت اي مستشفى ثانيه وخلاص وداريت على شمعتي. كده بقى تروح تقول لمراتي وتخرب لي النظام اللي انا كنت عامله. بس مش مشكله، بس تطلع هي حامل بس وانا هقول للناس كلها. ايه احنا كده اخرنا وممكن كده يقلق عليكي وعلى في بطنك لحسن ما يفتكر في حاجه كده ولا كده. ايوه كده انت كده ناصحه تعجبيني. يلا نطلع. اتفضلي. ايه يا دكتور خير؟ طمنيني. الف مبروك. الله يبارك فيكي. المدام حامل. الله يبارك فيكي. امال ايه انت كنت فاكريه يعني؟ لا 100 انا كنت متاكد على فكره. انا كنت متاكد انها حامل. ايه انا ريحه العياده دي خنقتني. عايزه اشم شويه هوا. طب ماشي بس بقى انا بره. ماشي يا حبيبتي مش طايقه الريحه خالص. ماشي براحتك. حقها تبقى عليك. طبعا. الا قولي، هي اختي تعرف ان انت اتجوزت؟ لسه ما تعرفش، بس انا كنت ناوي اقول لها لما اتاكد ان دي حامل. ما انت عارفه بقى اختك ما بتخلفش، ضيعت عمري كله ولا شفت حته عيل يشيل اسمي ولا حاجه ولا يورثني. في ايه بقى؟ هفضل معاها عايش حياتي كده ولما اتكل على الله خلاص سلسلي يتقطع؟ ما ينفعش. يرضيك انت يرضيكي؟ لا طبعا ما يرضينيش. بس قلت بقى اتجوز شوف لي حته عيل وديك شفت اهو. اديك دلوقتي مراتك حامل، هتعمل ايه بقى؟ ولا ايه، خلاص بقى اخدها واروح على اختك واقول لها ان انا اتجوزت وده حقي، حق الشرعي. طيب طالما هي ما جابتليش العيل صح؟ لا عندك حق طبعا. عندك حق. هروح بقى انا اشوف المدام. على العموم يا استاذ علي، مراتك محتاجه تمشي على شويه فيتامينات فانا هكتبهم لك عشان تديهم لها. فيتامينات؟ انت متاكده من الكلام ده؟ قصدك ايه؟ انت هتكتبي لها فيتامينات؟ ايوه ايه المشكله يعني؟ لا الحاجات دي ما اخدهاش منك انت يا حبيبتي. امال تاخدها من مين؟ اخدها من اي دكتور تاني الا انت. طالما عندك شك في مقدرتي مثلا جايب مراتك تكشف عندي ليه؟ لا انا بس باكد ان مراتي حامل وانت اتاكدتي خلاص، وباكد لك ان انا مفيش مشكله اهو، وبقى والست حامل مني وتمام. يعني المشكله في اختك مش فيا. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ لكن الفيتامينات والحاجات دي اخدها من حد تاني بره امن لي، لكن ما هيش ضمان انت بقى تجاملي اختك كده بحبايه كده بحقنه كده ولا ايه؟ ويلا انا مش هزعلك، خدي حلاوه البيت الجديد. يلا شوف وشك بخير ولا اقول لك مش هشوفه تاني.
مين قالك ان انا ميتة عشان اشوفه على وشك تاني؟ كتك البلد ده اختي دي ليها الجنة والله، ان هي مستحملة كل ده. ليها الجنة انها قالت لي ان انا ما اقولكش اصلا الا العيب منك انت مش منها. والله انا زعلانة عليها قوي. في الاخر جاي بتديني فلوس علشان خاطر مراتك حامل. ما انت فعلا ما تستحقش غير واحدة زي اللي معاك تضحك عليك علشان خاطر ايه؟ عشان خاطر فلوسك، وتكدب عليك وتقولك انها حامل. بس على العموم الايام هتثبت لك. بقول لك ايه يا علي، ايه؟ هو احنا رايحين فين كده؟ مروحين. مروحين فين؟ بيتنا. بيتنا؟ اه. ليه، هو انت هتخلب وعدك معايا ولا ايه؟ انت نسيت؟ نسيت ايه؟ وعد ايه؟ وعد ايه كمان؟ بتقول وعد ايه يعني؟ مش فاكر؟ فكريني يا ست في ايه؟ هو انت مش قلت لي يعني انا فرحان حامل؟ ومبسوط وكده، وجاي دلوقتي تقولي لي وعد ومش وعد؟ هو انت مش قلت لي لما تبقي حامل انا هاخدك واوديك البيت اللي فيه مراتك الاولانيه؟ نسيت ولا ايه يا علي؟ لا ما نسيتش طبعا. طيب امال ايه؟ انت ليه مودينا البيت اللي احنا قاعدين فيه اصلا؟ يعني انت عايز تروحي دلوقتي؟ ايوه طبعا. انت قلت لي لما انا ابقى حامل هقعد هناك في البيت لوحدي وهتطردها هي بره. ما هو انا اللي هجيب لك ولي العهد ولا هتعمل ايه يعني بالظبط؟ لا اقول لك على حاجه، انا القصه كلها انا زي ما وعدتك هعمل، بس انا بس صعبان عليا العشره بقى وكده، وهتقول عليها الاصل والكلام ده، فاهمه؟ يعني ايه يا علي؟ يعني اللي انت كنت بتقوله ده كان اي كلام ولا ايه؟ لا هترجع لا فيه؟ لا، هعملك اللي انت عايزاه. هعملك اللي انت عايزاه. امال ايه بقى معناته الكلام اللي انت بتقوله ده؟ بس هي بس صعبان عليا بس العشره بس مش اكتر، وبعدين يعني ما عملتش حاجه وحشه، كلمني كويس، تعاملني كويس. هنحن بقى. مش حنيه ولا حاجه، انا همشيها، مش انت عايزه امشيها لك؟ ايوه امال ايه؟ مش انت قلت ماشي. كده وانا طب اللي قلت ولا انت اللي قلت؟ طيب ماشي، انت اشمعنى البيت اللي هي قاعده فيه واطردها؟ طب ما ايه رايك اجيب لك بيت احلى من اللي هي قاعده فيه؟ لا يا علي، انت قلت لي البيت اللي هي قاعده فيه وانا لازم أنا اروح البيت اللي قاعده فيه. مش انا اللي هجيب لك ولي العهد؟ طبعا. وهي ملهاش لازمه تبقى تطلع بره والبيت يبقى لي انا ولابني. اللي انت شايفاه. ايوه امال ايه؟ انت اللي انت بصي، انت من هنا ورايح هعيشك ملكه. ايوه طبعا. يلا يلا. نفسك في حاجه؟ ما بتردش ليه بس يا علي؟ يوه قلقتني عليك، يا رب تكون بخير. اتأخر حتى كمان. انا جهزت الاكل وظبطت الدنيا، اما يجي بقى. تعالي تعالي اتفضلي، تعالي اتفضلي تعالي. ايه ده؟ هي اتأخرت ليه يا علي؟ قلقتني عليك. لا انا تمام. ليه، انا صغير ولا ايه؟ هي مين دي؟ دي اعرفك، اهلا وسهلا بيكي. دي المدام وفاء. يلا طب قعدها طب الاول ولا ايه؟ طيب. طبعا في إيه؟ اتفضلي مش ضايف الناس كده ولا ايه؟ تعالي اتفضلي البيت بيتك، اتفضلي. ايوه بيتك. طبعا بيتي. سمعتي؟ بيتك. خش. مالها؟ في ايه؟ ايه مالها؟ انا يا حبيبتي. خدي بالك وراكي مصحف. اهدي شويه بس، ثواني بس. سمي الله وانت بتمسكي المصحف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دي مراتي. مرات مين؟ مراتي. ايوه يا ماما، مراته. ومش بس كده، اسمها مراته ركزي اللي هتجيب له الواد. ركزي. الواد؟ وبصراحه كده انا استنيت اما اتاكد انها حامل عشان اجي اقول لك. تقول لها بس يا علي. اسمعي بقى. ازاي؟ بصي يا حلوه، انت خلاص البيت ده ما بقاش مكانك. البيت ده بقى بتاعي انا وابني. علي، فاهمه؟ ايه لو سمحت عايزاك في كلمه. عاوزاني انا؟ عيوني. ليه، في حاجه؟ طب روحي وانا جاي لك. روحي جاي لك حالا. تعالى يا علي، عايزاك دلوقتي. حاضر ماشي يلا. روح يا علي. ما برضه ليها حق، لسه ما طلقتهاش. يلا تعالي. ماشي، انا هسمح لك بس المره دي. ها، خلي بالك المره دي بس. ايه عاوزه ايه؟ علي، هو مش ده طلبك وانت قلت لي اتجوز من حقك؟ اتجوزت امتى؟ متجوز بقالي بتاع حوالي 4 شهور. 4 شهور وانا ازاي ما اعرفش وهي حامل في 3 شهور. انا ازاي ما اعرفش؟ ليه ما قلتش؟ اقول ليه؟ هو ايه الاقول ايه؟ ده حقي. انا قلت اقول لك لما تبقى حامل. ده حقي.
ان اعرف ان انت اتجوزت. طب انت في مشكله دلوقتي؟ عندك مشكله؟ حامل ازاي؟ حامل ازاي؟ هو انت اتاكدت ان هي حامل؟ في حاجه غلط. علي، احنا لسه جايين من عند الدكتوره. علي، هي بتقول ان انا هسيب البيت. انت عايزه تقعدي براحتك، عايزه تمشي برضه براحتك، بس خلي بالك هي فعلا عايزه تقعد في البيت، بس انا ممكن بقى ايه اقعدك في شقه تانية. شقه تانية؟ ما هو ده بيتي بقى، وانا عايز ابني يطلع فيه بقى. البيت اللي بنيناه انا وانت وعشنا عمرنا كله فيه. اسيبه؟ وانا هسيبه؟ يعني انا اللي اسيبه؟ ما ينفعش. انا كل حاجه ايه؟ انتوا خدتوا اكتر من وقتكم. في يا علي؟ واحده واحده يا حبيبتي، حاضر، واحده واحده. ايه يا حبيبتي، هو انت عندك اعتراض ولا حاجه؟ هو انت مالك يا حبيبتي داخله حاميه كده ليه؟ على فكره احنا مش في خناق، ولا حتى انا قلت لك ان انا معترضه. ممكن تهدي؟ داخله حاميه، داخله بارده، براحتي. انا داخله بيتي، يعني ادخل زي ما انا عايزه. انت عندك حق، بس انا بكلمك لمصلحتك على الاقل. المفروض ان انت في بطنك نونو. ايوه بالظبط. لا لا لا، بلاش التلميحات ده، ازعل منك انا. مفيش تلميحات، ده انا بقول لها بالراحه لا. على نفسك. روحي بقى اقعدي ومالكيش دعوه بالقصه دي، انا هخلص القصه دي مني. خلص يا علي، انا خلاص اتخنقت. عيني. وقتك زاد قوي. العصبيه دي مش حلوه على النونو. عسل الوز ده إذا كان في نونو أصلاً. بقول لك ايه، خفي بقى، احنا فرحانين ومبسوطين، الوليه حامل وانا جاي مبسوط، ماشي، وعايز ابني يتولد في البيت ده اللي انا بنيه ده. ابنك؟ ماشي. ابنك ازاي؟ يو بقى، ما تخلصي بقى، في ايه؟ ياه، شوف البيت حلو ازاي، مش زي الحق اللي كان مقعدني فيه. البيت ده كله بقى لازم يتكتب باسمي، قبل ما يكشف الحقيقه. ومراته دي كمان مش هخليه يطردها. ويطردها ليه؟ ما تقعد تخدمني، بدل ما يجيب لي خدامه من بره، هي اللي تخدمني. ايوه هو كده بالظبط. انا هقوم اقول له يا علي ده صعبت عليا، لا ما تطلعهاش بره، خليها هنا وتخدمني. اهدي بقى شويه كده بقى، انا مبسوط بقى بالقصه بتاعت الحوار دي، ما تهزريش. حاضر يا علي. انت هتنكد عليا ولا ايه؟ لا مش هنكد يا اخويا، هي اللي تشوفه. بس انت اتاكدت تاني؟ طيب اثبت لك بقى اللي مأكد لي حملها مين؟ اختك دكتوره ندى. خرجت قالت لي مبروك المدام حامل، كلمه كنت عايز اسمعها من 30 سنه. طب كنت عايز ازاي؟ اسمعها بسببك، انت ما عرفتيش. هي في 3-4 شهور سمعتها لي. مبروك يا اخويا. الله يبارك فيكي. مبروك. الله يبارك فيكي. ايه ده زوده قوي كل ده. لا انا هقوم. يا علي. ايوه يا حبيبتي. بقول لك ايه، اموري. والله هي صعبت عليا. يعني ايه ثابت عليكي؟ طب تعالي بس، تعالي تعالي. بص هقول لك على حاجه. عايز تقولي ايه؟ تعالي كده. في ايه يا علي؟ تعالي هنا، انت جايه تقولي قدامها صعبت عليا وما صعبتش عليا، ما تكلمي. ايوه ايه المشكله يعني؟ لا. احنا بنسرق ولا ايه؟ ما هو اللي هيحصل قدامها، امال يعني هيحصل من وراه؟ هو حد تاني اللي هيطلع بره البيت؟ بقول لك ايه، اهدي. انت بتقولي هتصعبت عليها ومش قدامها، ايه في ايه؟ ما تقولي على الكلام بيني وبينك الاول. بقول لك ايه، احنا مش هنطلعها بره البيت، خليها قاعده. وهي يعني انت عارف ان انا هبقى حامل وابقى محتاجه حد يخدمني. حلو قوي. فتقعد في البيت وتخدمني. حلو ده، بس ليه ما يتقالش برضو قدامها؟ جايه تقولي قدامها ازاي يعني؟ ما بيني وبينك وانا اعمل كده. هو في ايه يعني؟ انت حنيت تاني ولا ايه؟ حنيت ايه؟ ايوه، ما عمايلك ديت بتخليني اشك ان انت صعبان عليك يعني ولا حاجه. لا بس في طريقه، في يواش يواش برضو، كان في 10 سنين، في ايه؟ ايوه ده واضح ان احنا هنتعب مع بعض قوي. مفيش تعب ولا حاجه بقى، احنا اتفقنا وخلاص. ازاي؟ حامل ازاي بعد كل السنين دي؟ طب تكون حامل من حد تاني؟ طب وازاي يا اختي ما تعرفنيش حاجه زي كده وتقولي؟ ازاي ما تكلمنيش؟ وازاي ما تقولهوش هو على الحقيقه؟ انا مش فاهمه حاجه. يا علي. نعم. الوقفه كتير غلط عليها. تعالي معرفك اوضتك عشان ترتاحي. ايه طقم الحنيه ده؟ هحبك وانت كده خايفه عليها؟ انت عارف ان انا طول عمري كده يا علي.
ما اتغيرتش. طب صلي على النبي. ايوه عليه الصلاه والسلام. هي بقى هتعيش معانا هنا، وانت كمان زي ما انت مش هتسيبي بيتك يا ستي. كتر خيرك يا عشان أخويا. خاطر العشره بس. كتر خيرك. خديها بقى طلعيها بقى اي اوضه فوق كده تبقى اوضتها. علي، حاضر. ايه ايه اي اوضه دي؟ عاوزه ايه؟ انا عايزه اوضتها. عايزه اوضتها؟ ايوه يا عايزه ستي اوضتها. ده الاوضه التانيه اكبر وعلى الشارع وبتاع واحلى. ولا اكبر ولا احلى، انا عايزه اوضتها. خلاص خدي انت الاوضه الكبيره واديها اوضتك. ولا عندك مانع؟ لا مانع ايه؟ انا اللي بقول هنا مش هي، بتساليها هي. خلاص يلا اطلعي لا يكون عندها مانع ولا حاجه. عندك مانع يا حبيبتي؟ مع نفسك بقى. المانع ده مع نفسك، لو في مانع يعني في مانع. لا ما فيش مانع ولو طبعا. في مع نفسك يلا. زي حاضر. ما بقول لك بقى. حاضر يا اخويا. يلا تعالي. يلا طالع على السلالم. انا هتجنن من البجعتين اللي على البتاع دي والله. يا في كام شهر سمعت الكلمة اللي كان نفسي اسمعها من زمان. مبروك المدام حامل. يا قعدت 30 سنة مش عارف اسمعها معاك يا وفاء. وكويس انك استقبلت الموضوع كده بهدوء، ما عملتيش قلق، كنت زماني طلقتك. يلا. مالك انا ده في ايه؟ بعتي وقلت ان في حاجه مهمه وضروري مالك في ايه؟ اختك يا سيدي. اخت وفاء؟ مالها وفاء؟ في حاجه ولا ايه؟ ايوه في جوزها اتجوز عليها، كل ده عشان خاطر الخلفه. اتجوز عليها عشان الخلفه؟ والله تستاهل. مش هي اللي مخبيه عليه؟ ضيعت عمرها وفنت نفسها وهي مخبيه عليه ان هو اللي ما بيخلفش، هو في النهايه اتجوز عليها. ايوه بس هنسيبها كده؟ ما هو التاني برضه متجوز واحده مش كويسه. دي تخيل جت رشتني عشان اقول ان هي حامل. ايه؟ اه والله جابها هنا قال ايه علشان خاطر انا اللي اكشف لها. كمان؟ دقت بيه الدنيا علشان انا اللي اكشف لها. من بجحته يعني جايبها هنا كمان عشان انت اللي تكشفي عليها. ولما خدتها ودخلنا جوه ادتني مبلغ كبير قوي عشان خاطر اقول ان هي حامل، بس هي ما تعرفش ان انا اختها. طب كويس ان هي ما تعرفش ان انت اختها، وكويس ان هي قالت لك حاجه زي كده. المفروض بقى كنت قلت لعلي. هقول لعلي ايه؟ ما هو علي برضو قعد يتمادى وجاب الغلط على اختي. طب وانت بلغت اختك بحاجه زي كده؟ مش قادره اكلمها. ما انا جبتك ليه؟ هقول لها ايه؟ انا لو قلت لها هلوم عليها. هي اللي خبت. هي ازاي تخبي حاجه زي كده؟ ايوه بس ما ينفعش نسيبها كده، دي مهما كانت اختنا يعني. يبقى مفيش غير حل واحد بس، ايه هو؟ ان علي يعرف ان هو ما بيخلفش. بقول لك ايه، انت لسه قاعده كده ولا إيه؟ قوم روح لاختك. طب ونعرفه ليه؟ ما نخليه قاعد هو البلوه اللي معاه دي. خلاص روحي لاختك وعرفيها وقولي لها الحقيقه، لا يكون مخبي عليها ولا يعمل في اختك حاجه بعد ما يعرف ان دي حامل. انت اتجننتي؟ ايوه انت بتفكر صح، انا لازم اروح اتكلم هناك معاه. اقعدي مع اختك وعرفيها، بدل ما يقول خلاص مراتي بقت حامل يبقى اخلص من دي ولا يعمل فيها حاجه. هي دي حاجه محتاجه كلام يا ندى. تعالي اتفضلي. بقولك ايه، نعم. انا مش عايزاكي تزعلي مني، واللي في بطن ده هيبقى زي ابنك بالظبط، وانا كمان عايزين نبقى كده اصحاب، مش يعني الناس الجهله نقول ضراير بقى ونقعد نعادي بعض ولا كده. انا بصي، انا يمكن عملت شويتين دول قدام علي عشان يفتكر ان احنا مش مع بعض، لكن لا، احنا هنبقى حبايب وصحاب. وبعدين انا مقطوعه من شجره، لا ليا ام ولا اب ولا اخوات، فانت بالنسبه لي تبقي اختي وصاحبتي ولا ايه؟ هو انتوا متجوزين من امتى؟ ما هو قالك تحت يا حبيبتي، متجوزين بقالنا 4 شهور. كويس. طيب طبعا انت هتقعدي في الأوضة هنا، وأي حاجة هتحتاجيها أنا هجيبها لك. هي القطه دي بتاعتك؟ اه. طب معلش بقى، انا حته القطط والحاجات دي انا بقرف منها موت، فخديها معاكي في اوضتك، لاني اصلا اسمع ان القطط دي وحشه على الحوامل. بقولك ايه بقى، انا تعبانه قوي وعايزه اريح شويه، بس لو سمحتي لما اقوم من النوم الاقي حاجه كده اكلها، اصل انت عارفه بقى الواحده في اول الحمل على طول ما فيش اكل في بطنها وبترجع، وانا رجعت كتير قوي النهارده وحاسه ان انا هقوم جعانه قوي وما فيش اكل في بطني خالص. حاضر. وانت طبعا ما يرضيكيش من ان عينيا. انا ابني يبقى جعان. لا ازاي، اكيد ما يرضنيش طبعا. ايوه عن بالله عليكي إذنك. خدي القطه دي من هنا.
ما هي كانت نايمه على السرير على فكره اللي انت هتنامي عليه. ماشي، انا هنضفها انا، بس خديها ما تخليهاش تيجي الاوضه دي خالص تاني. اهي دي انطف منك، على الاقل لا بتعرف تكذب ولا تعرف تلاوع. بتقولي حاجه يا حبيبتي؟ لا ولا حاجه. طب زي ما قلت لك بقى، عايزه اقوم من النوم الاقي حاجه اكلها. ها حاضر. ما تنسيش. ها يلا يا قطه عشان نجهز للحامل الاكل. بعد اذنك. اذنك معاكي يا حبيبتي. ايوه كده، اديها طقم حنيه ولعب عشان تخدمني. ايوه، وشكلها يا عيني طيبه وهتصدق وهتفتكر فعلا ان انا هحبها ولا هصاحبها. بس انا عايزاكي تبقي صاحبتي عشان سرك يبقى معايا، وما تخافيش تقولي لي اي حاجه واعرف اخرك ايه. ما هو انا مش هسيبك كده لدماغك، اكيد انتي دماغك عماله تلف وتدور وتقول حامل ولا مش حامل ولا هتضحك عليه. بس انا مش عليا، ده انا الفك كده على صوابعي وهخليه يكتب لي البيت، وبعد ما يكتبهولي في داهيه. امال ايه؟ هو انا هسيبك تتهني بالبيت ده ولا اخلي حد يشاركني فيه؟ لا طبعا، هيبقى بيت انا لوحدي، واول ما يكتبهولي انت في داهيه وهو كمان في داهيه، وابقى لوحدي في البيت بقى. كويس. اهو الجماعه كده طلعوا مع بعض وربنا وفقهم مع بعض. اهو كده نعيش سوا كده في سعاده كده. ده عملوا حاجه ما كنتش اتوقعها، انهم ينتموا مع بعض كده بسرعه. اروح بقى اشتري شويه حلويات عشان نحتفل بقى بالمناسبه الحلوه دي. طب وبعدين؟ هو اشرف عنده حق، انا لازم اروح اتكلم معاها واعرفها ان جوزها اتجوز عليها. بس هقول لها ازاي؟ يعني ازاي فتحها في الموضوع اصلا؟ ده غلطك انت يا وفاء من الاول. قلنالك لازم تقولي له ان الغلط فيكي، وانت اللي قعدتي تقولي لا ومش لا وخايفه على زعله. انت في الاخر اتجوز عليكي بعد العمر ده كله ضحيتي علشانه. هو جه في يوم واحد وهدره. لا حول ولا قوه الا بالله. خليني اروح بعد كده بقى اشوف اقول لها ايه. وفاء، انا كنت عايزه اتكلم معاكي. انا اللي كنت عاوزه اتكلم معاك. تتكلمي معايا؟ انتي عرفتي حاجه او حاجه؟ ايوه عرفت يا ندى، عرفت اللي حصل. عرفت ان هو اتجوز عليا وكمان حامل وقاعده فوق. طب تعالي نقعد جوه او اي حته نتكلم. استني، علي مش هنا، شكله كده خرج. تعالي نتكلم هنا. ايه؟ مش قلت لك يا وفاء من الاول؟ قلت لك نعرفه ان الغلط مش عندك وعنده هو. شفتي في الاخر اللي عمله؟ استهزئ بالله بس. كانت غلطه واديني اهو دايما بدفع تمن حاجه انا ماليش ذنب فيها. انا ما بدفعش غير تمن وجع قلبي بس. طب هو جابها هنا ايه؟ قال ان البيت بقى بيتها وان انا المفروض عايشه مغصوبه، يا اما ارضى بالوضع ده يا اما مرضاش واتطلق واطلع بره. ايوه دي هي اللي تطلع بره. المهم قوليلي، انت كشفتي عليها وطلعت فعلا حامل؟ طمني، حامل ازاي؟ انت بتقولي ايه؟ امال انت ايه؟ جوزك اصلا ما بيخلفش. ما انا مش فاهمه حاجه، ما هو ده اللي عمال يدربك دماغي من بدري. ببساطه كده هو جابها عندي العياده وهو ما يعرفش ان هي اصلا تقربني، ان انت تقربيني. ورشتني علشان إيه؟ اقول ان هي حامل. رشيتك؟ ادتك فلوس يعني ايوه، عشان تكدبي وتقولي ان هي حامل؟ وانا كملت اللعبه بتاعتها لما اشوف اخرتها وجيت اطمنك.
يعني هي اصلا مش حامل. بصي انا كلمت اشرف وقال لي ان انا اجي اتكلم معاكي وخلاص، هو مبين له الحقيقه ان هي اصلا مش حامل. لا قولي لاخويا بلاش تقول له حاجه، اوعي يقابله في طريق ويقول له على حاجه تاني انت يا وفاء تاني. زمان لما قلت لك ان هو ما بيخلفش قلتي لي لا يا ندى لا، اوعي تقولي له، اوعي يا اشرف حد يتكلم حد يقول له، وقعدتي السنين دي كلها لحد ما في الاخر جه وضربك على دماغك ودخل عليكي واحده، وكل ده ليه؟ عشان خاطر فاكر ان العيب منك انت مش من هو. عشان بحبه يا ندى، عشان ما اقدرش ازعله، عشان ما اقدرش اشوفه مجروح ولا زعلان. هو قدر ان هو يزعلك وان هو يشوفك بالحاله دي. هي دي ضريبه الحب، هي دي ضريبه الاصل يا ندى. الانسان لما بيحب حد ما بيحبش يشوفه غير ان هو يكون مبسوط وبس. ماشي يا وفاء، بس مش ده الحل. احنا لازم نتكلم معاه دلوقتي سيبيه. انا زمان كنت فعلا خايفه عليه، لكن دلوقتي سيبيه يفضل مخدوع، يمكن يتعلم شويه يبطل يجرحني، يمكن لما يتقرص ويعرف ان هي ما تستاهلوش يشوف قدامه ويفتح عينه ويعرف ان اللي بيحصل كده كتير. وانت هتفضلي قاعده مستنيه لحد ما تطردي من بيتك؟ حتى لو انطردت من بيتي المهم ان انا افضل للنهايه، مبقاش انا اللي سبت الحبل، يبقى هو اللي قطعه بايده، عشان بعد كده لما يجي يلوم ويعاتب ما يلاقيش اي مخرج يخرج منه، ابقى مقفله له كل الطرق. انا هستحمل على قد ما اقدر لحد ما يعرف حقيقتها. سيبيه عايش على عماه، بكره يفوق لنفسه. انا صراحه مش فاهماكي يا وفاء، انا ما بقتش فاهمه انت عايزه ايه. انا كل اللي انا عايزاه دلوقتي انت عاجبك قعدتها فوق وكمان فين؟ خليها تعيش لها يومين عادي، مش هيجي اقوى من اللي راح. دي جايه على طمع. المهم اخوكي ما يقابلوش ويقول له حاجه ولا يعرفوا ان هي مش حامل. براحتك يا وفاء، اللهم اني حذرتك عن اذنك. عشان خاطري يا ندى، عشان خاطري اعملي اللي انا عايزاه. ماشي يا وفاء، انا مروحه، ولو احتجتي اي حاجه او في اي حاجه كلميني. حاضر. هو كده لعبتها مش هتكمل. هو كده عايز يوديها عند دكتوره تانية عشان فاكر ان انا كنت هضرها. انا اذنك. خليه يروح ويلف ويدور، بس انا واثقه ان في النهايه هيعرف الاصل فين. الحمد لله يا رب، الحمد لله. علي، اشرف عامل ايه؟ الحمد لله. يا علي، صح الكلام اللي انا سمعته ده؟ انت اتجوزت فعلا على اختي؟ بصراحه وحامل اشرف، وانت حامل؟ وانت تفرح لي اكيد يعني. لا هفرح لك لما اكون حامل بجد. لا مبروك، هتجيب لي العيل اللي بحلم بيه. الحمد لله يا رب. ماشي يا علي، الله يبارك لك. ماشي يا اشرف، مبروك. الله يبارك لك. مبروك على العيل. لا شكرا يا حبيبي. ماشي حبيبي يا اشرف. بقول لك يا اشرف، قول. مش عايز الموضوع ده ياثر على علاقتنا وصحوبيتنا. لا طبعا، استحاله خالص. طب ما اقول لك على حاجه، طب ما تيجي تفطر معايا النهارده؟ لا بجد والله. معلش هفطر النهارده مع الاولاد بجد، بس هاجي لك يوم تاني نفطر مع بعض. استناك يا اشرف. ماشي يا حبيبي. ماشي، السلام عليكم. وعليكم السلام. ماشي يا علي، خليك عايش في التوهان كده وفكرني مراتك حامل، وهي عاطيه لندى فلوس عشان تقول ان هي حامل وانت ولا كأن. بس اختي اللي غلطانه ان هي تظلم نفسها وتقول ان هي اللي ما بتخلفش وانت تعيش الدور عليها. ماشي يا علي، ليك يوم. ايه ده؟ انا نمت كده ازاي؟ وهي اتاخرت عليا كده ليه؟ انا قلت لها ان انا جعانه وعايزه اكل. فين الاكل اللي جابته؟ شكلها بقى هتتدلع وهتخليني اقلب معاها على الوش التاني. بقى انا سايباها عشان تخدمني،
هتدلع عليا بقى ومش هتعمل لي مصلحه؟ لا، ده انا اخلي علي يطردها ويجيب لي واحده تخدمني، ما هي هتبقى لازمتها ايه في البيت؟ انا نازله لها اشوف الدلع بتاعها ده. ايه ده؟ انت قاعده بتقري في المصحف، ما عملتيش اكل ولا ايه؟ الاكل على البوتاجاز. ايوه، ما انا قلت لك ان انا جعانه قوي وعايزه اكل. يعني انت مش عارفه ان انا حامل وتعبانه وعايزه غذاء وكده؟ ما عملتيش ليه الاكل لحد دلوقتي؟ اكيد طبعا، ما انا بقول لك انا علقت على الاكل وهو على البوتاجاز. احط لك الاكل ني؟ ادخلي شوفي، لو ما لقيتيش الاكل محطوط على البوتاجاز ليكي تتكلمي. ايوه بس يعني هيتاخر ولا ايه؟ نص ساعه. نص ساعه؟ اه هستحمل انا كمان نص ساعه؟ معلش. انا جايه جعانه اصلا من بره. معلش، جايه جعانه من بره ليه؟ علي ما جابلكيش اكل جاهز ليه؟ ما جابليش بقى، ما احنا كنا عند الدكتوره ورحنا وجينا ومشاوير، ما كانش في وقت. والدكتوره قالت لك بنوته ولا ولد؟ بنوته وولد ايه؟ انا لسه في الاول، ده 4 شهور. انت ما هو بتتكلمي 4 في إيه؟ شهور بيبان على فكره. لا لسه ما بانش. ايه ده، انت ما تعرفيش ان بعد ال4 شهور بيبان؟ انا عارفه انه بيبان، بس هي ما كانتش عارفه تشوف. ما كانتش عارفه اكيد دكتوره خايبه، لازم تغيريها. ما انا لازم هغيرها طبعا. أكيد. انا هشوف اللي يريحني واروح عنده اكيد. طبعا طبعا. انا هكلم علي في دكتور شاطر قوي، او دكتوره، عارفه 2 دكتوره ودكتور، الاتنين شطار جدا، هخليه ياخدك عنده. لا ياخدنا عندهم ايه؟ لا يا حبيبتي، هي بصراحه الدكتوره اللي انا رحت لها دي انا مرتاحه معاها ومش هغيرها ابدا. ليه؟ ما كانت لسه مش فاهمه حاجه دلوقتي؟ لا معلش، ما هو انا بقى يعني هي كلمه طلعت مني كده، بس انا بصراحه ارتحت لها جدا ومش هغيرها ابدا. بس انا عايزه اقول ما لك على حاجه. تحاوليش. عايزه اقول لك على حاجه، الدكتوره لما ما تفهمش من اول مره ما تامنلهاش، بالذات على ضناكي. بصي يا حبيبتي، انت ما بتفهميش. في ساعات في الشهور الاولانيه دي الطفل يعني بيبقى ايه، بيتقلب كده، ما بيبانش العضو بتاعه، فما تعرفش هو بنت ولا ولد. صح. فانا اصلا كمان كنت رايحه لها ومش شاربه ميه ولا في اي سوائل في بطني تخليها تشوف يعني كويس. احنا برضو ما نقدرش نظلمها يعني. طبعا. وعادي يعني، وما كل واحد وقدراته، بس هي اكيد هي شاطره وكل حاجه، بس انا بس عشان ما كنتش شاربه ميه فما كنتش شايفه كويس، والجهاز ما بيبينش. صح، عندك حق. وكمان انت لسه زي ما قلتي في الشهور الاولى، اصل انت اول ما دخلتي قلتي ولد، فانا قلت اكيد اتاكدوا، بس هو انا بسالك عشان كده. ما هو ان شاء الله هيبقى ولد، انا حاسه انه هيبقى ولد وان شاء الله هيبقى ولد. اصل انا عايزه اقول لك على حاجه، انا احساسي ما بينزلش الارض ابدا. انت عارفه نفسي دايما في ايه؟ بحس كده بالحاجات والحمد لله. عارفه نفسي ربنا في ايه؟ بيديها لي. عارفه نفسي نفسك في ايه؟ نفسي تجيبي 2 يا نهار ابيض. عشان تبقي انت واحد وانا واحد. وماله يا حبيبتي؟ توافقي؟ ما هو انت وافق طبعا، امال ايه؟ بس انا عايزاكي بس ايه، تبقي حنينه معايا كده يعني ونبقى اصحاب. ما تقلقيش، انا معاكي في اي حاجه، ما تقلقيش خالص، وكل اللي انت عايزاه انا هعمله لك. والله انا شايفاكي، حاساكي كده طيبه كده وحلوه ويعني مش شريره، ولا هتبقي مثلا زي الضرائر الوحشين. هنعرف نتفاهم كده مع بعض، وانت يعني هتشيليني وانا اشيلك ونبقى كويسين. لو مفيش قريتي- داعي يعني للمشاكل لو قريتي وجع ايتين القلب ده. بس من القرآن دول هينوروا قلبك ويعرفوك ان الدنيا مش مستاهله. ايوه طبعا، هو كتاب ربنا ما حدش يقدر يقول عليه حاجه. اكيد طبعا القرآن نور. ربنا يهدينا كلنا يا رب. طب اقول لك ايه، ما تقومي تشوفي الاكل ده، احسن انا خلاص يعني مش قادره، جعانه فعلا. اتفضل. ايه يا ندى؟ اشرف، شكلك ما عملتيش حاجه، بارين علاقتك ما بتردش، انت ما رحتلهاش ولا ايه؟ بصراحه كده يا اشرف انا رحت لها واتكلمت معاها. أيوة. واتاريه هو كمان راح لها بيها قبل ما انا اوصل. قابلني الجبان ده وقال لي فرحان قوي، انا مراتي حامل وهتجيب لي الولد ومش عارف ايه ولا، وكمان ايه الصحوبيه اللي بينا ما تتاثرش. يا سلام. طيب المهم اختك عملت ايه؟ اتكلمت معاها بس زي برضو هو كلامها،
يعني برضو زمان لما كلمتها قالت لي لا ما تقولوش يا ندى، وما تخليش اشرف يتكلم معاه في حاجه ويعرفوا ان العيب منه. دلوقتي لما جيت اتكلم معاها لا ما تقولوش، برضو خايفه على زعله. كل ده تقول لي كل ده عشان بحبه. ايه بحبه دي؟ يعني ايه بحبه؟ ما هو في الاخر اتجوز عليها. يعني من الاخر انت انت مش عايزه عرفتيه تقول ولا له. لا؟ ما عرفتوش، ما اتكلمتش معاه اصلا. بقول لك هي مش عايزه تقول له، وجايب السنيوريتا بتاعته مقعدها فوق في الاوضه، وقال ايه عايزها تشتغل عندها خدامه. واختك ساكته؟ واختي ساكته. طب اسمعي، انا اللي هروح اجيب اختي، وما ينفعش تعيش معاه. انا مش خايف على اختي من علي، انا خايف عليها من البنت دي ممكن تعمل فيها حاجه. ما دام راح على علي على طمع، يبقى اكيد هتخلص كل اللي حواليه. طب وبعدين هنقعد ساكتين يعني ولا نعمل ايه؟ لا طبعا، انت شكلك كده ولا عرفت تحل ولا تربط زي ما بيقول. طب هو العيب عليا مش على اختك؟ لا العيب عليك، كنت قلت لها لا لازم تعرفيه، وكنت جبت اختك وجيت. امال انا بعتك هناك ليه؟ ما هي ما رضتش تيجي معايا. خلاص انا رايح اجيبها، ما انا مش هسيب اختي معاها لحد ما تعمل فيها حاجه. ولازم بقى تعرف الحقيقه حتى لو اختك هتعمل ايه. انا طب مش استنى عارف. اجي معاك حتى. لا خليك، انا اول مره اصلا اشوف كده. لا حول ولا قوه الا بالله. يعني اعمل لها ايه؟ ما هي اللي مش عايزه تكلمه وخايفه على زعله. استغفر الله العظيم يا رب. ايوه كده زمان بقى، ايوه الأكل كده. استوى. فرحتوا قلبي بقى لما كنا قاعدين مع بعض. بصوا عايزين نعيش عيشه واحده، عيله واحده. تمام. وجبت لكم بقى شويه حلويات حلوين اهو عشان بقى نقضي يوم حلو كده مع بعض. الحمد لله ها على السلامة، تسلم ايدك يا حبيبي. تسلم. انا هاخدهم بقى واطلعهم فوق. فوق؟ اصل انا يعني ده احنا بكرة جايبهم بالليل. جايبينهم ان احنا ناكل كلنا. لا ما هو انت بقى هات تاني بقى في وقت تاني. دول يا دوبك يعني هحطهم عندي في الأوضة، عشان لما ساعات كده بقوم ريقي ناشف وحاسة ان انا عايزة اكل حاجة حلوة، فابقى اكل منهم. هطلعهم فوق. سيبها يا علي. لو ما جبتش أصلها حاجه حلوه كانت هتاكل ايه دي؟ عايزه تسد جوعها. بقول لك يا وفاء، نعم. هو الموضوع ده يكون مزعلك؟ انا عمري ما ازعل منك، بس ممكن ازعل عليك. ليه بس زعل عليا ليه؟ ما انا الدنيا حلوه اهي. طبعا، بس خد بالك من حاجه، ان الحلاوه دي ساعات بتغر وبتعمل عين، ما بتخليش الانسان شايف كويس. فتح عينك يا علي، فتح عينك بجد قبل فوات الاوان. فتح عيني اعمل ايه يعني؟ هو في ايه اللي بيحصل؟ عادي ولا حاجه. بقول لك ايه، نعم. ما هو عايز افكر في اسم الواد. مش لما تبقى تعرف اذا كان واد ولا بنت؟ يا ستي ان شاء الله واد، واد ولا بنت. ما تيجي نفكر سوا كده، لو واد نسميه ايه ولو بنت نسميها ايه؟ لو جبت بنت هتسميها وفاء؟ طبعا. وهي هترضى؟ ملهاش علاقه، انا هسميها وفاء. بقول لك يا وفاء، على فكره انا لما كنت جاي اقول لك البيت والكلام ده، انا كنت برضيها، انا ما كنتش هعمل كده طبعا. انت عارفه معزتك عندي قد ايه. علي انت عارف يا اخويا ان انا ماليش غيرك، طبعا. عشرة عمر. اكيد. فانت لما تقول اي حاجة وانت غضبان او حتى وانت فرحان وطلعت منك كلمة غصب، انا عمري ما ازعل منك. تسلميلي. فما تقلقش، انا بقى بجهز لكم الاكل، واول ما يستوي هنده لنغم تاكل. الله يبارك لك. بس انا بقى ايه يعني، شاركيني بقى، هسمي البنت وفاء، الواد بقى نسميه ايه؟ وفيق؟ نسميه علي. لا مش هبقى علي. انا كان لي واحد صاحبي كده اسمه علي حسن، علي 14 علي في الاخر حسن. نسميه اشرف على اسم اخويا. يا ليه كده؟ اشرف ايه يا شيخ؟ اسم قديم ده، اسم اللي هو قديم ولا جديد يعني؟ ما تعرفيش تمسكيه كده، اسم غريب. ده جاي من الشرف. اشرف من الشرف. بس انا بتكلم على حته، عايزين اسم جديد، ايه رايك؟ نسميه محمد عليه الصلاه والسلام، على اسم الرسول. ولا مش مستني لك كلمه، يجي الواد ويسميه محمد. ماشي يلا. هقوم بقى كده ايه، ابص عليها بصه كده واجي لك. ها يلا. ايه ده؟ ايوه تعال اشرف، تعال اتفضل. كويس انك سايب الباب مفتوح. لسه بنسال جايين سيرتك. حالا اتفضل تعال. يا اخويا. بعد اذنك هقول لاختي كلمه بس. اتفضل. ولا انت هتبقى زعلان من حاجه؟ لا انا طالع فوق، لسه قايلها طالع فوق. اتفضل. لا
ده انا محتاجه. هجيلك، هبص بس فوق هجيلك. سيبه يا اشرف هيطلع فوق. طب هي المدام فين؟ فوق، ما هتعرف تعمل عليها. طيب ممكن تندلع عشان معايا هديه عايز اقدمها لها. يا اشرف ده بص إن هي حامل ايه يا اختي؟ في ايه؟ هو انا هكره صاحبي عشانك؟ ماشي يا اخوي. اطلع اوعى تفكر ان انا ممكن اخسر عليها عشان خاطرك، لا. وبعدين انت اللي غلطانه اصلا من الاول، اقسم بالله انت اللي غلطانه. خلاص يا فهمت، معيش خير يا وفاء، في ايه؟ صلي على هتمنعي النبي. خير. علي هطلع جبهة. اللي بينا غير اي حاجه طبعاً، تاني. طبعاً. انا فرحان لك يا اخي وفرحان حبيبي يا اشرف، البيبي اللي جاي. الله يخليك يا اشرف. اتفضل اتفضل. ماشي. نغم. اشرف عشان خاطري عشان خاطرك اعمل ايه؟ ما تقولش حاجه. هتسكتي تاني وتظلمي في نفسك تاني؟ سيبه يا اشرف، لا. سيبه دلوقتي عشان خاطري بكره وفاء يفوق. لازم يعرف الحقيقه. لا لازم يعرف الحقيقه دلوقتي. ما إيه اللي لا؟ ينفعش يتجرح، ما ينفعش يتجرح بالمنظر لا ده والله. عشان خاطري. انت خايف على ايه؟ أنا إذا كان هو مش خايف عليك وما هنش عليه العشره، حب ايه وزفت ايه اللي يعمل فيك كده ويظلمك؟ تظلمي نفسك ليه؟ مش مهم، ما انت رضيت وهو ما رضيش. المهم ان هو كويس، مش مهم اي حاجه تانية. وفاء في حاجات اكبر من كده بتحصل في حياتك انت مش فاهمها ومش واخده بالك. يعني هنسيبه لما ديك تنصب عليه؟ لازم يعرف حقيقتها. شويه وهيفوق، هو فرحان بالعروسه الجديده. خلينا نفوق بقى بجد. عشان خاطري يا اخويا، عشان خاطري. نفوق من الغيبوبه اللي هو فيها دي. ايوه يا اشرف، قلت لها ونازله حالا. طيب ماشي. تعالى بقى اتفضل. لا الموضوع يا مش عم تعالى. مستاهل. اصل انا همشي على طول. يلا يا نغم بسرعه. بقول لك ايه، زعل اختي ما ياثرش عليك. هي في لا الأول مش كده. زعلانه، انت زعلانه وفاء؟ لا طبعا. خالص يا عم مش زعلانه، انا بقول لك يعني دي فرحانه لي خالص بصراحه. ما امال ايه، هتاخر ولا ايه؟ لا كانت بس يا نغم بحط حاجه على راسك. لا براحتها. تعالي على مهلك بقى. ست على مهلك بقى. اشرف بالله عليك على مهلك بقى لحسن ده علي ده صاحبي واخويا وحبيبي، وانا خايف بصراحه يعني لا يحصل حاجه. الله يكرمك يا اشرف، الله يخليك. تعالي. هو مين ده يا علي؟ ده اخو وفاء وصاحبي على فكره. لا سيبك بقى من وصاحبي قبل. هو دي الكلام اللي جنبي ده صاحبي. صاحبي من قبل ما اخد اخته يعني. اهلا وسهلا، نورت وتشرفت يعني. انا لما عرفت ان انت حامل من علي جايب لك هديه. قلت اجيب لك هديه، وهديه حلوه قوي. يفهم في الاصول. والله يفهم انت في كلك الاصول. ذوق بصراحه. انا بحب الهدايا قوي. بتحب الهدايا قوي؟ ايوه طبعا، امال ايه. طب ما عرفتناش انت حامل من امتى؟ احمل من امتى ايه؟ من 3 شهور. من 3 شهور مش كده؟ رحت كشفت فين يا علي؟ رحت عند ندى. رحت عند ندى. اه. انت اديت لندى ايه؟ وما تكدبيش عشان في كاميرا هناك مصوره كل حاجه. كاميرا ايه؟ اديتها ايه؟ هو مين ده يا علي؟ انت جاي تتبلى عليا ولا ايه؟ اهدي انت بتقول ايه؟ اهدي واحده. مين ده؟ كاميرا دي يا اشرف. مراتك مش حامل يا علي. وفي حاجه كمان عايز اقولها لك. ادخل يا وفاء التحليل من جوه. تحليل ايه ومش حامل ما ايه؟ ده تدينيش بيكذب معاك. اكيد يا علي. ده هات التحليل تثبت هتصدقوا؟ ان هو اصلا ما بيخلفش. انت اللي ما بتخلفش يا علي، مش اختي. انا ما بخلفش وانت مش حامل. هتكذبه وهتنصبه ولا ايه؟ انت دلوقتي لو حامل يبقى انا مؤاخذه حامل من انت حامل ولا مش حامل؟ لا حامل. انا مش حامل. مش حامل وبتنصب عليا وبتقول انت حامل. ما انا هعمل لك ايه؟ ما انت امسك يا علي، دي تحاليلك مش تحاليل اختي. علي فرج محمد. انت ما بتخلفش يا استاذ، اختك كانت مخبيه عليك ومش عايزه تجرحك، بس الظاهر اللي بيتنازل عن حقه بيتداس عليه. مبروك عليك الجواز. انا مش جاي عشان اعاتبك في حاجه، لا، انا لا، جاي لا، عشان اخد اختي وامشي. لا استنى يا اشرف. ايه استنى ايه؟ طالق اطلع بره. زعلانه ليه؟ اطلع بره. يعني انا قلت لك اطلعي ان انا بره. لا بره سيبيني بالله عليك، اطلعي بره. اطلعي بره. خلي الواحد يظلم نفسه. بره. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. كده يا وفاء، ليه تسيبيني كده يا وفاء في الحلم كده؟ ليه تسيبيني احلم واعيش وسايبيني وعمال تتفرج عليا؟ انا القرد ابو زدير يا وفاء صح؟ ما عرفتش اقول لك حاجه. انا القرد ابو زدير يا وفاء. انت لا عملتيني قرد ابو زدير لا يا علي، انت مش قرد صدير، انت طماح. طب ما هي عشان نفسي في عيل، عشان نفسي في عيل تمعت، عشان نفسي اسمع كلمة بابا تمعت. تمعت ليه؟ أي إنسان يتمنى حاجة زي كده حتى لو كان شاكك. كنت هفوت بس أسمع كلمة بابا. علي سيب ده. بص يا اخويا، انا عشت العمر ده كله
مستحمله اي حاجه ومستحمله كل كلمه قاسيه بتقول. لو عشان عايز خاطر- تطلقي وفاء من حقك. انت بتقول ايه؟ يعني لو اللي عايزه خلاني. تطلقي من حقك. ايوه طبعا هتتطلق. خلاص ماشي انا موافق. وفاء لا يا اشرف، هتتطلق وتيجي تعيش معايا. لا وأنا يا موافق. اخويا، انا ما اقدرش انت اسيب هتفضل بقى تهني نفسك لحد امتى كده؟ لغايه العمر كله. انا انكتبت على اسمه وهو انكتب على اسمي، انا ما اقدرش اسيبه. انا كنت مانع حوار الطلاق ده يا اشرف لما كنت انا فاكر نفسي ان انا بصحتي وكده وان انا ممكن اخلف. بس دلوقتي طالما فيا كده، لو عايز تطلق لا علي، طب وانت ليه؟ ظلمتني سنين يا علي، ليه تعمل كده من ما البدايه؟ تظلمنيش دلوقتي من كمان. نفسي يا اخي، من نفسي. ليه؟ ما حسيتش بكسرتها هي؟ غصب عني بقى، بقالي كتير قوي نفسي اسمعها يا اخي. كنت شرط عليها يا اخي وقعدت معاها قبل ما تتجوز. قالت لي 100 مره اتجوز، قالت لي 100 مره من حقك تتجوز، قالت لي كده. فهمت بتقولها ان من مفيش ورا قلبها حاجه. يا علي. كنت عارفه ان انت مش بتقولها هتعمل. من ورا قلبها عشان انت مش هتعمل كده. فهمت ان انا مفيش حاجه. قلت مفيش حاجه، يبقى طالما هي كده يبقى هي حاسه بنفسها، هي اللي المشكله. هي اللي عندها، هي اللي سليمه وانا اللي فيها العيب. اسمع يا اختي، الليل قبل النهار. مفتوح لي زياره انا وجوزي، لكن انا مش هسيب بيته يا علي، مش هسيب بيته يا اشرف. وانا مش هقدر افرق بينهم. بس عايز اقول لك لو حسيتي ان مفيش راحه هنا بيت اخوكي مفتوح لك. سلام يا علي اشرف، يا صاحبي. يا اشرف. علي ابوكي بقى قاسي قوي يا وفاء. حقك عليا. اشرف ده كان اول واحد بجري عليه لما يحصل لي مشكله. ده قاسي قوي. الموضوع جه في اخته علي المره دي. وفاء انت خليتيني قرد بزدير يا وفاء. لا ما حصلش، حرام عليك، ما عارفه تظلمنيش. كل حاجه قعدت تتفرج عليها يا وفاء. ما تظلمنيش، انا لو كنت قلت لك كنت هتكدبني. انا لو كنت اتكلمت كنت هتكدبني. ده اول كلمه انا قلتها. انت قلت لي لو مش عاجبك اطلعي بره وهطلقك. كنت اعمل ايه؟ انت بتلوم عليا في الحلوه والوحشه. حرام، كفايه اللي انا فيه. اللي انا فيه ده كتير. خلاص استحملت اتحطيت فيه يا سنين. وفاء. لا مش كفايه بقى. اخويا مشي وما رضيتش اتكلم قدامه عشان خاطر ما صغركش، لكن كده كفايه يا علي، بجد كفايه. حرام عليك لما تلوم عليا في الصح وفي الغلط. انا مهما كنت بني ادمه استحملت سنين عشان خاطر ما اكسركش وما اجرحكش وحسسك ان انت قليل. قلت انا اللي احس ان انا قليله وعندي النقص، لكن وسيبيني لحد اعيش في كده الوهم بقى. كفايه. سيبيني اعيش في الوهم، صح؟ اتفرجي عليا قرد بزدير قدامك بقى فرحان. طب قول لي كنت اعمل ايه؟ ما انا لو كنت اتكلمت كنت انت هتقول لي انت غيرانه وكدابه. كنت هتقول لي غيرانه وكدابه يا علي، وكنت هتجرحني ليه قدامها. لما عرفت من اول يوم بالتحاليل انها باسمي ما قلتليش؟ ليه خبيت عليا؟ عشانك، مش عشاني انا. عشاني. عشانك انت، عشان انت ما تتكسرش. حصل خير يا وفاء، وانا عندي وعدي لو عايزه تطلقي يا وفاء انا مش هقول لك لا، وكل حقوقك هتاخديها. علي، انا فضلت متمسكه بيك السنين دي كلها، وانا عارفه ان انا كويسه واقدر اكون ام. انت دلوقتي جاي تسيب ايدك يا علي، جاي تسيب الحبل اللي بينا عشان تبقي ام. انت مالك؟ انت ابني، انت ابني، انت مش بس جوزي، انت ابني. اطلقك عشان تبقي. لا انا مش عايزه عيال. عهدك مع التاني. عارف يا علي، يمكن ربنا عمل لنا كده عشان خاطر نروح نتكفل بطفل ونربيه ونكبره ويبقى ابننا انا وانت. وليه نعمل كده وانت في ايدك تعملي ده الطبيعي؟ انا عايزه كده. شوفي حياتك واتجوزي يا وفاء. انا طمعانه في الجنه، انا عايزه اربي يتيم. انا عايزه كده يا علي عشان ابقى معاك انت، مش عايزه حاجه تانية. ماشي يا وفاء. بجد هنروح الملاجئ، هنجيب طفل. لا، في خطوه الاول لازم تعمليها. خطوه ايه؟ جيبي الحلويات اللي فوق اللي بنت اللذينه طلعتها فوق دي. حاضر حاضر وهاتي لي المناديل عشان امسح عينيا دي. حاضر. نروح الملجأ بدموعنا. عايز حاجه تاني؟ عامله ايه على الفطار؟ عامله فراخ وبطاطس ورز. مفيش مكرونه؟ عامله لك مكرونه قلم من اللي انت بتحبها. شكرا. عايز حاجه تانية؟ دي المناديل بقى، الدموع كانت وشي. حاضر. وعملت لك الكوكتيل. تسلمي لي.